لو جينا هنا وبصينا حته المين، طبعا اتكلمنا عنها، او الماستر دي اتكلمنا عنها، ودي معناها ان انا عندي هنا احدث كومنت موجود في كل واحد منهم. يعني ده احدث كومنت موجود في التست 3 والديف، وده احدث كومنت موجود في التست 2 والماستر. تعالى كده نعمل جيت برانش ونشوف ايه معانا كام برانش. دلوقتي احنا كده معانا كام؟ 5 برانشز. لو جينا مثلا نفترض ان انا عندي 2 برانش، المين والديفلوبمنت مثلا. تمام. طبعا احنا بنقارن بالمين لان ده اللي هنطلع منه الابلكيشن. حلو. دلوقتي لو انا جيت وقلت لك ان انا عندي برانشين، وليكن الاولاني ده، تعال نشيل ده خالص. ده بدأ بكومة واحد وكومة اتنين وكومة تلاتة، وده كمل بعديه ضاف كومة أربعة وكومة خمسة. تمام؟ حلو. وخلي بالك أي برانش بيتقارن أو بنقارنه عامة، بنقارنه بالبرانش الأساسي اللي هو الماستر أو المين، لأن ده اللي بيتعمله في الآخر تيست. يعني مش بنقارن بالأساسي. يعني هنا لما أجي أقارن، لو عندي 100 برانش، أبدأ أقارن الحالة بتاعتهم بالنسبة للماستر، سواء هعمل حاجه اسمها ميرج او اعمل ميرج بالكومنتس. اما الديف هنا بالنسبه لي هو لسه حاجه بتتطور، فالموضوع بيبقى مختلف شويه. حلو. في حاله لو انا عايز اعمل تعديلات تسمح معايا ان المين يظهر اللي هو ايه، معاه نفس الكومنتس، او معنى صح عايز اعمل تعديل ان هنا يبقى نفس الكومنت بتاعت هنا، او معنى صح اضم الاثنين على بعض. بس خلي بالك هنعمل مفهوم صغير قوي، وهو حته ان احنا هنعمل حاجه اسمها الميرج. والميرج دي معناها ان انا بقول له خد التعديلات اللي موجوده في برانش معين وانقلها عند البرانش التاني. ازاي؟ انا دلوقتي لو عندي اتنين برانش، حلو، وعندي الماستر فيه 3 كومنت، تمام، وعندي الديفلوبمنت فيه 5 كومنت. انا عامل ديفلوبمنت عشان اجرب حاجه معينه، وليكن زاد عدد الكومنت وعرفت انه تمام، وضع الابلكيشن في الفتره دي كويس جدا، وعايز اعمل ميرج عليه. حلو. معنى أصح بنقل التعديلات دي بتتنقل ازاي؟ بقول له خد من الكومنت دي واعمل ميرج ما بين ده وده. طيب تعال نجرب الموضوع ده دلوقتي. احنا دلوقتي عندنا الديف موجود فين؟ لو جينا نبص هنا احنا عندنا الماستر هنا، والديف فين؟ عنده حوالي 5 كومنت، اللي هو فايل 4 وفايل 3. احفظوا الحته دي، فايل 4 وفايل 3 وفايل 2 وفايل 1. سيبكم من ابديت. يعني اقول لك مثلا ان انت عندك 5 كومنت. تمام. ايه اللي بيحصل عشان ابدا ايه اعمل ميرج ما بين الاثنين؟ بسيط. هتيجي هنا تقوم انت واقف على البرانش اللي انت عايز تعمل له ميرج. باجي هنا اقوم قايل جيت تشيك اوت الماستر، فبالتالي عامل سويتش على الماستر، وببدا اول ما اقف على البرانش بتاعي. يعني انا عمال هنا جيت برانش، تمام، انا كده واقف على الماستر. باجي هنا اقوم قايل لك جيت ميرج ديف. حلو. قال لك هنا انا عملت ابديت وعملت حاجه اسمها فاست فورورد، وفاست فورورد ده اسرع نوع من انواع الميرج. طيب حلو. ايه الميكانيزم اللي حصل، او ايه الحاجه اللي حصلت؟ انت لو لاحظت انا اول حاجه عملت ان انا اتنقلت على الماستر، او اتنقلت على البرانش اللي انا عايز اعمل فيه ميرج، عايز انقل التعديلات له. تمام. وبعد كده قلت جيت ميرج لايه؟ جيت ميرج والبرانش التاني. كده انا بقول له خد التعديلات اللي موجوده في البرانش ده واعمل لها ميرج على البرانش اللي انا موجود فيه حالا. تمام. طيب حلو. ايه حكايه فاست فورورد دي؟ ده نوع من انواع الميرج بيحصل لما ما يكونش فيه كونفليكت موجود فين؟ في الكومنتس. يعني ايه؟ يعني مثلا هنا انا شغال هنا بكومنت ايه؟ 1 2 و3، هنا اشتغل بزياده 4 و5 و6، يعني في تسلسل. يعني ما فيش هنا مثلا حد اشتغل بسبعة وثمانية وانا واقف هنا بثلاثة، ومثلا في حد هناك شغال يعني مثلا لو انا عندي هنا واحد تاني، وليكن ان ده شغال بايه؟ واحد اتنين تلاتة عادي، وده كمل باربعة خمسة، وده هنا قال لك انا معايا هنا ايه؟ كومت ستة وسبعة. تمام. وليكن ان انا هنا برضو ايه؟ تعال نشيل دي نقول له زائد كومت مثلا أربعة وخمسة. تمام. لو انا عملت ميرج ما بين ده وما بين ده هيحصل كونفليكت في حاجه. ليه؟ انا اخر كوميت عندي هو كوميت 3، وانا لازم قلت لك ان انت شغال بالايه؟ بالريبو هيستوري، فبالتالي التواريخ اكيد هتاثر معانا. هل الموضوع ده ملوش حل؟ لا، ليه حل، بس مش هنتكلم عنه دلوقتي.
حلو. اما لما اجي اعمل ميرج طبيعي، بحيث اللي هو لما يكون بعمل ميرج عادي التسلسل بتاع الكومنتس بيكون طبيعي، ده اسمه الفاست فورورد. يعني عشان هنا انا جيت ان انا عندي هنا كومنت 3، ولما جيت ادمجه مع ديف او البرانش ديفلوبمنت، هو الزياده عنده ايه 4 و5، فده تسلسل طبيعي. انا مشيت من هنا كاني مشيت 1 2 3 وضفت عليه على طول الباكج دي، قمت هعمل هنا كوبي، قمت انا ايه حاططها هنا، زي ما كنت هنا قلت له ايه ان انت خلاص انا ضفت عليك الاثنين دول كمان. فهو ده حاجه نوع من انواع الميرج، وده حاجه اسمها ايه الفاست فورورد. تمام. حلو. لو انا جيت هنا قلت لك انا عايز اعمل جيت كده، فرضا قلنا جيت ليست داش فايلز. حلو. هنا عمل لي ايه؟ قال لك ان انت عندك في البرانش ده دلوقتي الفايلات اللي معاك ايه؟ فايل وفايل 2 وفايل 3 وفايل 4. طيب حلو. لو جيت تلاحظ تقول لي هو فايل 7 مش موجود ليه؟ خلي بالك انا كنت حاطه باين على تيست 2 او على تيست 3 على ما اعتقد، بس في الاغلب على تيست كام مش فاكر، استنى كده. لو رحنا مثلا على جيت سويتش، جيت سويتش باين تيست. تعال نشوف تيست مثلا احنا معانا كام اصلا بتاع تيست 2 وتيست 3. تعال نقول ان احنا مثلا معانا تيست 2. تمام. حلو. انا رحت دلوقتي على تيست 2 عايز اعمل ليست الحاجه اللي موجوده عندي. حلو. هنا عنده فايل 1 وفايل 2 وفايل 3 بس. طب انا لو جيت هنا عملت على مثلا وليكن سويتش على 3. حلو. وعملت جيت ليست. تمام. هنا عنده 1 و2 و3 و4. امال 7 ده انا كنت عملته فين؟ انا نسيت مكانه. المهم، وليكن مثلا ان اعتقد هو موجود في تيست يمكن. بس لو جينا هنا قلنا تيست اهو 7 اهو. تمام. احنا ممكن نضيف ايه كل الحاجات على ايه على البرانش ماستر، بس مش عايزين نواجه اي موضوع من الكونفليكت دلوقتي. حلو. طب هتقول لي كونفليكت، انا دلوقتي مثلا لما انا جيت اعمل كريت لسبعه، اعتقد انا عملت لكريت لسبعه ده في الاخر. تمام. فانا ممكن اعمل له ميرج عادي، بس ممكن في ملفات تعمل كونفليكت مع بعضها بحيث التواريخ، فدي ممكن نظبطها بعدين. المهم، لو جينا نلاحظ انا عشان اعمل ليست، يعني لو جيت هنا ورحت قلت جيت سويتش الماستر. تمام. جيت ليست داش فايلز. الامر ده بيعمل حاجه مختلفه جدا. بيعمل ايه؟ هنا بيعمل لي ليست للملفات اللي اتعمل لها تراجد فقط. يعني الملفات اللي موجوده في الوركينج دايركتوري عامه لا مش هيعرضها، هو هيعرض الملفات اللي اتعمل لها كومنت بمعنى اصح، يعني خلاص اتعمل لها تراجد واتعمل لها ايه كومنت. دلوقتي لو انا جيت هنا قلت لك ان انا عندي ايه جيت ستيتس. حلو. واقول لك دلوقتي انت على ايه على الماستر مفيش اي كومنت موجوده، بحيث لو انا قلت هنا جيت لوج قال لك تمام ان انت عندك على الماستر، ودلوقتي عندك ايه 3 مشتركين في الهيد اللي هو الماستر والديف 3 وايه وتيست 3 والديف. هتقول لي طب الماستر ايه اللي جابها هنا؟ مش كان تيست 3 وديف؟ خلي بالك انا عملت ميرج على الماستر، فلما عملت ميرج كل الكومنتس راحت تلقائي. طب تيست 2 هنا ليه؟ تيست 2 عشان ده احدث كومنت ليه. طيب سؤال، انت هتقول لي يا باشمهندس طب ليه تيست اللي احنا عملناها مش موجوده؟ هقول لك لان هي مش طالعه من اي برانش من دول، هي طالعه من ايه من كوميت مختلف. يعني ايه طالعه من برانش؟ يعني ايه طالعه من كوميت مختلف؟ لو جينا هنا نتكلم، انا لما طلعت اي برانش موجود انا بطلعه من احدث كومنت عندي، مش بطلعه من واحد، لا انا بطلعه من احدث كومنت. بيكون دول موجودين، فكل الكومنتس اللي عندي بتجيله وبدايته بتبقى احدث كومنت عندي. اما لما طلعت من ديتاتشد هيد انا بطلع من كومنت وليكن عشوائي، اي كومنت اي كان، بس ده بيبقى بالنسبه له ايه احدث كومنت، يعني بيعمل اجنور للكومنت الثالث والكومنت الرابع وبيبدا من ده، فبالتالي ده ما بعتبروش ايه تحت اي برانش، بعتبره برانش لوحده. تمام. طب هل ده معناه ان انا ما ينفعش اعمل له ميرج؟ لا ينفع عادي اعمل له ميرج، بس الحاله دي لها حاله خاصه في التعامل مع الايه مع الميرج. تمام. حلو. ولكن انا جيت هنا دلوقتي وعملت جيت لوج وعرضت ان انا عندي ايه 5 كومنت. تمام. دلوقتي انا عايز اجي اعمل حاجه مهمه جدا. لو انا عندي ملفات او عندي دايركتورز، لو مثلا لو انا جيت هنا وعملت وليكن دايركتور معين. حلو. سمينا فايل، احنا عايزين فولدر ونسميه ايه دايركت. حلو. وعملت مثلا ملف تاني سميته ايه وليكن تيست.
عشان يبقى اي حاجه مختلفه. test.txt. تمام. حلو. احنا جينا قلنا عن المرحله دي، قلت لك ان انت بتعدي بثلاث مراحل: الوركينج دايركتوري، وبتعدي بالستaging اريا، وبتعدي بالايه بالتراكد فايلز، او بمعنى اصح بالكومنت. تمام. فانا لو جيت قلت لك ان انا عندي ملفات او عندي دايركتوريز انا عملتهم ولسه ما دخلتش مرحله الستaging اريا، هنا عندنا شويه اوامر نقدر نتعامل معاهم. في حاله لو انا جيت مثلا انا خلاص قررت ان الملفات اللي انا عملتها دي مش عاوزها اصلا. طيب حلو. دلوقتي لاحظ ان انا لسه فين؟ ما اتحركتش للستaging اريا. طيب حلو، لو جينا جربنا الامر ده وقلنا مثلا، تعالى هنا، جينا هنا وكتبنا ايه؟ قلنا get مثلا clean dash dn. فقال لك انت عايز تحذف دايركتوري وعايز تحذف تيست، ولو جيت تلاحظ هم دولت اللي احنا ايه عملناهم. طيب حلو، احنا هنا بنعمل ايه؟ احنا بنعمل عمليه اسمها كلين للوركينج دايركتوري. انا ضفت ملفات ومش عايز اضيفها، خلاص انا اكتشفت ان هي ملهاش لازمه وعايز ارجع في ايه؟ عايز ارجع في كلامي ومش عايز اضيف، حسيت ان هي ملهاش لازمه. ضفت صوره، ضفت ملف كامل، فونتس، ايا كان هو، وعايز ارجع في كلامي. حلو. في عندي كذا امر بنتعامل معاهم في الحته دي. اول امر معايا وهو عباره عن جيت كلين داش دي ان. وداش دي اختصار لدايركتوري، اما داش ان اختصار لدراي ران. ويعني ايه دراي ران؟ دي معناه انه هيعرض الملفات اللي موجوده في الوركينج دايركتوري حاليا ايا كان عددها، هيبدا يعرضها كلها. طيب حلو، لو جيت تلاحظ هنا عامل لك ايه؟ اللي بيعرض لك الملفات اللي موجوده. طيب حلو، في امر تاني ممكن نستخدمه هو عباره عن داش اف، او معنى اصح دايركتوري فورس. فلو جينا عملنا هنا هو عمل لك على طول ريموفنج، ما استناش. طيب حلو، ايه الفرق ما بين الاثنين؟ جيت كلين داش دي ان دي معناها ان هو بيعرض لك الملفات اللي انت عايز تمسحها، مش بيعمل اي حاجه خالص. يعني هنا مجرد عرض للملفات والفولدرز كمان. فرضا لو انا كنت عامل مثلا حاجتين، انا جيت هنا مثلا عملت ايه؟ ملف وليكن سميته دايركت. تمام. حلو. وعملت ايه؟ تيست زي ما احنا دوت تي اكس تي. حلو. وجيت هنا قلت لك حاجه مختلفه شويه، قلت لك هنا ايه؟ جيت كلين داش ان. لو تلاحظ هنا ما جابش سيره الدايركتوري، مع ان هو موجود في الروكينج موجود في الروكينج دايركتوري، بس هو ما جابش سيره الملف اللي انا عامله. طيب نستنتج من هنا ايه؟ ان داش دي طالما موجوده كده انا هحذف الملفات وهحذف الفايلات، اما داش ان بتتعامل بس مع الايه؟ مع الفايلات. وهكذا لو انا جيت قلت لك ايه؟ كلين او جيت كلين داش اف، هيحذف بس ايه؟ الفايلات، حتى لو في دايركت، حتى لو في دايركت. تمام. فنيجي هنا وايه؟ نحذف الاثنين مع بعض ويبقى كده تمام. وده مفهوم اسمه الكلين وركينج دايركتوري. حلو. واختصرناه في كلمتين ان انا هنا عندي حالتين: لو معمول بكلين او داش ان. داش ان دي او ان اختصار لكلمه اسمها ايه؟ تعالى لما اكتبها لكم هنا، اسمها دراي ران. الفرق ما بين جيت كلين داش دي اف ودي ان، هتقول باختصار كده اهو ان داش دي يعني بتعبر ان هو هيعرض الفايلات وهيعرض الملفات اللي هيتعمل لها مسح، هيعرضها مش اكتر. انا بتكلم في الحاله الاولانيه. تمام. وداش دي اختصار لدايركتوري ودراي ران. تمام. اما في الحاله الثانيه هو برضو دايركتوري بس هيعمل فورس، اجبار، اللي هو امسح لي الملفات دي.